بالنسبة للسؤال الثالث كيقول لك pour tout x سؤال 3 pour tout x appartient à A donc x appartient à A يعني كيكتب على sous forme ça on pose n de x norme de x بحال إلا قلتي norme de x est égal à x fois f de x montrer que n est une application de A dans Z qui est un morphisme pour la multiplication مزيان نحسبوا اولا هاد النورم دو اكس قلنا اكس appartient à A ce qui implique que c'est égal à n plus m racine de moins 6 n m appartient à z c'est bon norme de x est égale à la norme de n plus m racine de moins 6 qui est égale à n plus m racine de moins 6 fois quoi fois f de n plus m racine de moins 6 اللي هي n plus m racine de moins 6 f دو هذه بلس هذه كتعطينا كنبدلو غير الإشارة زائد للناقص n moins m racine de moins 6 سي بون هذه راه متطابقة مع رقم 3 هي a plus b fois a moins b اللي هي a au carré moins b au carré نفس الشيء n au carré moins m racine de moins 6 au carré اللي هي n au carré moins هنا هذه m au carré وهذا au carré غيعطينا moins 6 moins 6 مع plus يعني moins c plus c au carré يعني la norme de x كيساوي لنا n au carré plus cm au carré هذه عقلوا عليها وهذا راه كينتمي لشنو ل n اللي هي دون z يعني راه هاد لا نورم دو اكس هاد لا نورم كينطلق لنا ا دون زد دون ان ولكن راه في نفس الوقت دون زد ديت مزيان يعني انا راه كاين ان اللي هي نيت انكلو دون زد سي بون هادشي اللي كاين وهنا اكس نورم دو اكس نورم دو اكس مزيان نجيو دابا للسؤال هنا دابا غير حسبنا لا نورم دو اكس شحال كيساوي لينا باش نعقلوا عليه دابا باش بلا ما نبقاو نحسبوه في الاسئله الجايين قال لك مونطري كو سيت ابليكاسيون est un morphisme morphisme شنو هو pour la multiplication حدد ليك اش من لا لوا حيت الا قال لك est un homomorphisme مثلا خصك تحدد ديال بلس وديال ديال بلس وديال لا ملتيبليكاسيون مي هنا قال لك غير لا ملتيبليكاسيون يعني غادي ناخذوا واحد سوا x y appartient à A on a عفوا x y est égal quoi la norme de x fois y est égal à x fois y fois f de x y qui est égal à x fois y if بيناها في هذا السؤال بأنه automorphisme يعني homomorphisme pour la multiplication يعني غادي تكون لنا f de x fois f de y qui est égal à x fois f de x c'est bon x fois f de x fois y fois f de y وهذه راه la norme de x fois la norme de y يعني la norme de x y égale ولا ملتيبليكاسيون راه كوميتاتيف داكشي علاش درنا هنا تغيير مزيان يعني السؤال الثالث اي فيريفي سي بون ننتقلوا دابا للسؤال الرابع السؤال الرابع الاخوان اش كيقول لك اسيدي démontrer que x est un élément inversible de A si et seulement si quoi la norme de x est égale à 1 يعني x appartient à les éléments inversibles équivalent à dire que la norme de x est égale à 1 مزيان نديرو لو سونس ديريكت اش كيقول لنا x appartient à u de A مزيان
équivalent à dire que il existe, il a كينتمي les éléments inversibles, يعني il existe un x prime appartient à tel que quoi x fois x prime égale à 1 يعني هذا x prime fois x كيعطينا l'élément neutre pour la multiplication. ها هي implique que ندخلو عليهم la norme. La norme de x fois x prime est égale la norme de 1 qui est égale هذا 1 إلا كتلاحظوا كتكتب على الشكل 1 plus 0 racine de moins 6. La norme de 1 اش كتعطينا؟ la norme de 1 هي 1 fois f de 1 اللي هي 1 وكاري اللي هي 1. هذه راه n يعني جيو ديريكت لهنا عوضوا n بواحد يعني 1 وكاري m ما كايناش m كتساوي لنا 0 يعني 1 وكاري يعني 1. هذه لا تكنيك باش كتحسبوا لا نورم. سي بون. هذا علاش قال لنا في السؤال اللي من قبل واش هومومورفيزم باش نفرقوا نستعملوه في السؤال الجاي x fois x prime est égal à 1 ce qui implique que la norme de x divise 1 لانه الا عندك a b a fois b est égal مثلا 2 يعني a divise b divise 2 اولا b a divise 2 اولا b divise 2. c'est bon. Ce qui implique encore la norme de x égale à 1. اشنو هما الاعداد اللي كيقسموا لنا واحد؟ هما واحد و la norme de x est égale à moins 1. c'est bon. وغادي نقولوا واحد الملاحظه puisque la norme de x est égale à n au carré plus c m au carré. هذا كينتمي لشنو؟ n يعني ما فيش غير موجب يعني هذا strictement supérieur égal à 0 يعني ماشي سالب ما يمكنش يكون سالب الو يعني هذا لوكا ما غيكونش يعني ديريكتومون الو la norme de x est égale à 1 يعني هذه راه كتعطينا la norme de x est égale à 1. خصنا دابا نبينو لو سونس انفيرس. بالنسبه لو سونس انفيرس لو سونس انفيرس كنتمنى تفهموا ذاك المثال. قلنا la norme de x est égal à 1 اش كتيكيفالو لينا x fois f de x est égal à 1 ce qui implique que x f de x la multiplication est commutative f de x fois x est égal à 1 ce qui implique que x appartient à les inversions de a يعني عنده واحد الانفيرس لو سيميتري ديالو اللي هو x moins 1 est égal à f de x. الا ديت هاد x لهنا غتولي لنا x moins 1 كيساوي f de x يعني الموان 1 ديالو راه كاين يعني راه كينتمي لي زانفيرسيون لي زيليمون انفيرسيبل. كنتمنى تفهموا هاد الشيء بالنسبه دابا دو l'anneau le x appartient à les inversions de a équivalent à dire que la norme de x est égale à 1. مزيان يعني هذا السؤال جاوبنا عليه بلي دو سونس سونس انفيرس و سونس ديريكت. cinquièmement يعني بلا السؤال الخامس déterminer les éléments inversibles de a. خصنا نديتيرمينيو les éléments inversibles les éléments inversibles de A. عقلوا على هذه القاعدة قلنا les éléments inversibles de A هذا الخاص يعقلوا عليها هي x appartient à A tel que la norme de x est égale à 1. إلا مشينا غنلقاو بلي x appartient يعني كيكتب على هذا الشكل racine de moins 6 tel que la norme de n plus m racine de moins 6 égale à 1. n plus égale à n plus m racine de moins 6 tel que la norme حسبناها من قبل اش عطانا n au carré plus c m au carré égale à 1. On a
غنحلو هاد المعادلة ان او كاري بلس سي ام او كاري تيكال ان. اش كيعطينا؟ كيعطينا بلي انه هاد ان او كاري ممكن سميتو تساوي لينا ان، و ام او كاري ايكال زيرو، و كوا او لا كوا ان او كاري ما مي هادشي هاد لوكا ما كاينش زعما، حيت هنا ممكن يساوي لينا هذا ان ياك، وهذا زيرو، مي هاد لوكا اولا هاد لو تيرم ما يمكنش يساوي لينا ان باش نقول هذا كيساوي لينا زيرو، يعني كان غير هاد لوكا اللي كاين. سي بون، كنتمنى تفهموا اش بغيت نبين لكم. هذا ان، هذا زيرو، هذا ما يمكنش يساوي لينا ان حيت ديجا فيه ستة، ما يمكنش نقولوا واحد على ستة حيت واحد على ستة ما كينتميش للزد. هاكاك نحيدو دابا سميتو الأس، يعني ان إيكال بلوس أو موان ان اي ام إيكال زيرو. اش كنستنتجو هنا؟ دو لي زيليمون انفيرسيبل دو ا، هادي راه ا est égal à moins 1 plus 1. كنتمنى تفهموا الإخوان. وبالنسبة لي ديفيزور دو moins 1 نديرو فرقة أخرى أحسن. لي ديفيزور ياك دو راسين دو موان 6، كيفاش كنبينو كيفاش كنحددو لي ديفيزور؟ كنقولو x appartient à diviseur de moins 6 ce qui implique que x divise racine de moins 6. x كينتمي للقواسم ديال racine de moins 6 يعني x ديفيز. مزيان فهمتو المفهوم هنا؟ المقصود ديال هاد الخاصية مثلا جوج كينتمي القواسم ديال ستة، حيت ستة شنو هو القواسم ديال ستة شنو هما؟ مثلا بواحد جوج ثلاثة ستة ياك، يعني جوج كينتمي يعني جوج ديفيز سيس راه فري. ها هي دون لونسومبل فاش خدامين ce qui implique que ou l'équivalent dire que il existe un y appartenant à tel que xy égale racine du moins 6. x divise racine du moins 6 يعني كاين واحد ال y بحيث البرودوي ديال x فوا y égale racine du moins 6. مزيان ندخلو عليهم لا نورم، ديك ماشي لا نورم انما n، ديك n اولا بحال اللي كنسميوها لا نورم x y égale un n de racine de moins 6, ce qui implique que n de x fois n de y est égal. هذه اش كتساوي لينا؟ اش كتساوي لينا الاخوان؟ كما كتلاحظوا الى عقلتوا راه لا نورم لا نورم n de x qui est égal à n de n plus m racine de moins 6 اش كتساوي لينا؟ n au carré plus c m au carré. عندنا هنا دابا n de racine de moins 6 يعني هنا n كتساوي لنا زيرو ياك، و ان و ام ايكال ان يعني هنا واحد. اش كيبقى لينا؟ ستة في واحد ستة. مزيان ستة سو كي امبليك كو ان اكس فوا ان يغريك ايكال 6 يعني ان اكس ايكال اولا ان اكس ديفيز 6. ان اكس ديفيز 6 اش كتعطي لينا؟ ان اكس ابارتيان لي ديفيزور ديال 6 شنو هما؟ واحد جوج ثلاثة و ستة. وإلا كيفاش كنكملو على هاد الجواب اولا كيفاش كنحددو مازال، حيت مازال ما حددنا لي ديفيزور ديال غاسين دو موان 6 مازال ما حددناهم. مزيان غادي نديرو لوكا ديال سي ان دو اكس ايكال 1 ايكيفالون ا دير كو اش كتعطينا؟ ان اكس ايكال 1 راه عرفنا لي زيليمون اولا عرفنا لي سوليسيون. ان اكس ايكال 1 يعني ايزو ا، هذه هي ايزو ا.
x appartient à iso a يعني équivalent de x appartient à iso a و iso a شنو هي x appartient à moins 1 plus 1 حيت حددنا لي زيليمون انفيرسيبل ديال هذا هما iso a est égal moins 1 plus 1 كتقول ليه مثلا x0 يعني solution 0 est égal à moins 1 plus 1 حيت في الاخر غادي نجمعوهم غنجمعو x0 x1 x3 x4 x0 x1 x3 x4 مزيان هذا لوكا ديال سي ان ايكال 1 نديرو دابا سي ان دو اكس ايكال 2 اش غيعطينا امبليكيو لا نورم دو اكس شحال كيساوي لنا ان كاري بلس سيم ان كاري ايكال 2 ce qui implique que n juge n carré égale à 2 ياك et m carré est égal à 0 هذا كيساوي لنا 2 وهذا كيساوي لنا 0 صافي équivalent dire que n est égal à plus ou moins racine de 2 m égale à 0 m égale 0 0 appartient à z و racine de 2 واش كينتمي ل z لا دو S2 يعني لي سوليسيون شنو هما S1 est égal à l'ensemble vide مزيان نديرو لوكا ديال سي ان دو اكس ايكال 3 امبليك كو ان كاري نفس الشيء ان كاري بلس ام كاري ايكال 3 équivalent dire que ان كاري ايكال 3 ام كاري ايكال 0 ما يمكنش نقولو ام كاري ايكال 1 او لا 1 سير 2 باش تعطينا 3 لانه 1 سير 2 اصلا ما كتنتميش للزد داكشي علاش عندنا غير واحد لوكا اللي هي ان كاري ايكال 3 ام كاري ايكال 0 هذه ان ايكال بلوز او موان راسين دو 3 ام ايكال 0 هذا كينتمي لزد هذا نابارتيان با ا زد يعني كونتراديكسيون يعني اس 2 تيكال حتى هو لونسومبل فيد سي ان دو اكس بقى لينا لوكا ديال ان دو اكس ايكال 6 هذا درناه هذا درناه هذا درناه بقى لينا لوكا ديال 6 équivalent dire que n2 plus m au carré est égal à 6 équivalent dire que n au carré égale à 6 et m au carré est égal à 0 و هنا فيه دوكا n au carré est égal à 0 هذا كيساوي لنا 0 و m au carré شحال غتساوي لنا غتساوي لنا 1 1 علاش باش تبقى لنا 6 سي بون هنا ان شحال غتساوي لنا بلوز او موان غاسين دو 6 هنا ام تيكال 0 هذا نابارتيان با زد هذا نابارتيان زد يعني هاد لوكا ما كاينش و ان تيكال 0 ام تيكال بلوز او موان 1 سي بون يعني هاد لوكا يعني هاد امبليك لوكا ما هاد لوكا ما كاينش هاد لوكا اللي كاين يعني اس 3 ايكال بلوز او موان ولكن ما تنساوش راه الخاصيه او لا فورم هو هذا ان بلس ام غاسين دو موان 6 ياك ان بلس هنا ان ايكال 0 يعني اش بقى لينا ام كتساوي بلوز او موان 1 يعني ماشي غادي نديرو هنا زائد واحد ناقص واحد لا غادي نديرو زائد غاسين دو موان 6 موان غاسين دو موان 6 يعني موان غاسين دو موان 6 بلس غاسين دو موان 6 باش غير تفهموا كيفاش يعني ماشي فرق كبير ما بين ان كتساوي 1 ولا بلس 1 و ام كتساوي 1 بلس 1 حيت هذه متعلقه بغاسين دو موان 6 سي بون دونك لي سوليسيون هما ناقص واحد واحد هذا ما كاينش هذا ما كاينش و غاسين دو موان 6 موان 6 غاسين دو موان 6 دو كوا لي ديفيزور دو racine de moins 6 هما شنو
includant moins 1 1 et moins racine de moins 6 racine de moins 6 ماشي كتساوي غير كتنتمي يعني inclus سي بون. وعندنا واحد الخاصية اللي هي toujours vrai on a toujours quoi واحد ناقص واحد moins racine de moins 6 racine de moins 6 inclus dans les diviseurs de moins 6. غنشرحها لكم علاش. عندكم الإخوان les diviseurs du 6 هي واحد جوج ثلاثة أربعة ستة عفوا ياك أو لا مثلا هكا حيت هنا دون زيد لي ديفيزور دو تخوا هي ناقص واحد واحد ثلاثة ناقص ثلاثة. راه يقدر نجي نقول لكم ديريكت قلنا واحد ناقص واحد ثلاثة ناقص ثلاثة انكلودون لي ديفيزور دو تخوا. علاش؟ لأنه واحد كيقسم لينا ثلاثة ناقص واحد واحد وناقص واحد والعدد نفسه راه نفس الشيء هنا واحد ناقص واحد والعدد نفسه افيك لو سين موان داكشي اللي درنا هنا. إلا كتلاحظوا هذا انكلودون هذا في الاخر لقينا بلا انه هذا انكلودون الاخر يعني تساوي دو دو racine de moins 6 est égal moins 1 plus 1 moins racine de moins 6 racine de moins 6. نفس الشيء بالنسبة لديزو 6 نفس الشيء. غادي نحدو دابا ديزو 6